أنا بدي أشكر كل اللي أجوا تيدعموني. أنا بؤمن إنه الحق ما بيضيع، وأنا كل شيء عملت اشتغلت شغلي، أنا ما عملت شيء غلط. أنا بطلبات الرد كنت عم بقول لهم بلغوا المدعين. أنا اللي من بيجي قاضي بيتهمني بأشياء بأقاويل، هيدي أقاويل. أنا حكيت مع قاضي زميلي بالقانون، أنا عندي ثقة بالمجلس التأديبي، وأنا je fais appel à la communauté internationale. أنا ملفاتي تثبتت بالقضاء الدولي، أنا ملفاتي تثبتت دوليا، أنا ما اخترعت شيء، أنا عندي أدلة. صار لي سنة، صار لي سنة بروح وبجي، بروح وبجي. أنا صار لي 40 سنة أشتغل بالقضاء، أنا صار لي 40 سنة أشتغل من كل قلبي. أنا مؤمنة، أنا مؤمنة، بخاف ربي، ما بخاف من الناس.